انا اخوان كنتساءل صراحة علاش الاعلام ديالنا والابواق المخزن باقي ما بغاوش يصرحوا لنا. زعما صرحوا لنا خويا، خسرنا مع الجزائر دبلوماسيا، سياسيا، اقتصاديا، عسكريا، حاصراتنا خويا، رباتنا. تبون ربى محمد السادس، تبون وشنقريحه ربوا الاسرة العلوية والجيش المغربي، ربوهم ونعم التربية. صعرفوا خرجوا للشعب صاحبي، براكم ما تستحمروا. ابواق المخزن يستحمروا في الشعب المغربي. قولوا هذا الحرب، هذا العداء لي صرنا ما بيننا وبين الجزائر، ربونا، قل الجزائريين ربونا، شواكر ربونا. خافي اعترفوا صاحبي، مالكم باقي مدفونين ومخبعين وباقي كتبغيو تدعونا بالقوة. غير واحد ملاحظة بسيطة صراحة، الخطاب الجزائري كيقول لك عندنا الجيش والشعب الجزائري ما كنحتاجو حتى شي واحد في هذه الدنيا هذه. هادشي اللي قال عبد المجيد تبون. والخطاب ديال العياشي المنبطح المبردع بوكر كيحتاج ماكرون. كيجي ماكرون كيقول لك هاو جا ماكرون يوريكم الجزائريين، هاو جا نتنياهو يوريكم الجزائريين، هاو جا ترامب يوريكم الجزائريين، هاو جا كلب شيطان العرب بن زايد يوريكم الجزائريين، ومحمد السادس ما يجيش يوري الجزائريين.